ترى ايه السر في ان الصيدليات خدت رمز الحية والكاس ليها اشعار؟ طب امتى ظهرت فكرة الصيدليات وفين وليه؟ وبالليل ولا بالنهار؟ كمان مين هو اول الصيادلة العرب اللي تشجع وفي انه يبقى صيدلي خد القرار؟ وعشان ما تفكرش كتير وتوجع دماغك وتحتار، تابع معايا الحكاية وانا هلخص لك الليلة دي واعرفك الحوار. يرجع رمز الحية والكاس للقرن السابع قبل الميلاد. كان الإغريق بيؤمنوا بالسحر والشعوذة لعلاج الأمراض اللي عند العباد. والليلة دي حضرتك ازدهرت وانتشرت قوي على يد اسكليبيوس الإغريقي، وده كان حكيم. والأسطورة عند الإغريق بتقول إن ده كان إله الطب العظيم. وطبعا موضوع إله ده كلام مش سليم، لكن اسكليبيوس ده كان من عيلة بتشتغل في الطب أبا عن جد في زمانه. وكانت مراته أو بنته حسب الأسطورة إن هي إله الصحة في مكانه، وجده أبولو هو إله الطب الأكبر وهو عنوانه. يعني كانوا شوية آلهة في بعض حسب كلام الأسطورة. واتعلم اسكليبيوس منهم أسرار الطب وظهر في الصورة، وبرع جدا وتفوق فيها بشكل أثار الاندهاش والإعجاب. لكنه خالف تعليمات اللي علموه وحاول يحيي الموتى ببعض الأعشاب. هنقول إيه؟ إله وسنه صغير وواخداه حماسة الشباب اللي كانوا بيسجلوا الأساطير دي طالقين لخيالهم قوي العنان وفاتحين له الباب. المهم عشان ما نتوهش من بعض ونوصل للأسباب. عمنا اسكليبيوس كان بيعالج المرضى عن طريق اللمس بإيده، أو من خلال عصايته إذا شاف إن اللمس مش شايفينه، أو عن طريق لسان حيته اللي كانت بتمشي وراه مطرح ما هو رايح. وكان يا قلب أمه مقضي حياته في الأرض جوال وسايح. أمه وهو ماشي في الصحراء حسب الأسطورة شاف تعبان، كان عامل نفسه ميت أو ميت حقيقي هيظهر ويبان. المهم اسكليبيوس وهو بيبص عليه إذ فجأة خرج له تعبان تاني شايل في بقه نبتة، خدها حطها في بق التعبان الأولاني. وما هي إلا لحظات يا اللي بتسمعني حتى رجعت له الحياة من تاني. ومن هنا عرف اسكليبيوس سر إحياء الموتى بالأعشاب، وحاول يستخدمها عشان يصحي بيها الميتين، لكن يظهر النظام نخاب. وكمان من القصص الرومانية الشهيرة جدا اللي الواحد منها شعره شاب، إن اسكليبيوس ده شفى الناس من مرض الطاعون بعد ما تخفف صورة حية ولها ناب. بقول لكم الأساطير دي ليلة كبيرة حضراتكم وقع هباب. الراجل ده ليه تماثيل كتير وهو ماسك عصايته وحيته ملفوفة عليها، وكمان في تمثال لمراته ولا بنته وهي شايلة كاس وحية في إيديها. ولما كانت الصيدلة والطب قسم واحد كان رمزهم العصاية والتعبان، نسبة إلى اسكليبيوس اللي اتكلمت عنه الأساطير زمان. ولما انفصلت الصيدلة عن الطب تقريبا ما كانش بينهم حب، فما حبتش الصيدلة تزعل بنت اسكليبيوس وخدت رمز الكاس ملفوف عليه الحية. وفضل الرمز ده هو الأشهر على مر الزمن اللي فات وتقريبا السنين اللي جاية. نيجي بقى لتاريخ الصيدليات وإمتى كان أول ظهور، وده كان في العام 780 الميلادي، وتحديدا في عصر الخليفة العباسي أبو جعفر المنصور. الراجل ده كان في تاريخ الصيدليات علامة فارقة وعلى جهده مشكور، لما فكر يعمل صيدلية خاصة بكل بيمارستان. وده مصطلح كان بيطلق على المستشفى زمان، لأن البيمارستان أو المستشفى كانت بتروح لساحات القتال على ظهر الجمال عشان يتم إسعاف المصابين في الحال، يعني يتعالجوا ويكملوا حرب وما يشغلوش البال. فقام أبو جعفر بتوفير الأدوية والعقاقير وخصص لهم مسؤولين، وعمل قسم خاص بالصيدلة في قلب المستشفيات دي، ومن بعدها بقى روتين. أما عن الصيدليات الحديثة فدي ظهرت في القرن ال17 وتحديدا عن 1617 ميلادي. بدأوا يعملوا دكاكين في كل مكان قريب من مستشفى وفاضي، ويجمعوا فيه الأدوية بشكل افتراضي. وكانت مدينة لندن أول مكان يتم إنشاء صيدلية حديثة فيها، وكل العالم في وقتها اتجهت أنظارهم ليها وبدأوا في تقليدها وعملوا الصيدليات اللي انتوا دلوقتي شايفينها وعارفينها واللي عليها كل فلوسكم صارفينها. تعالوا بقى نتعرف على أول عربي تشجع في إنه يبقى صيدلي وخد القرار. هو ضياء الدين ابن البطار، عاش خلال الفترة من 1197 حتى 1248 ميلادي. ونجح ابن البطار في تصنيف كتير من الأدوية والأعشاب الطبية نجاح غير عادي، وجمع أفكاره وأبحاثه والنتائج اللي توصل ليها في كتاب كان عنه راضي سماه الجامع لمفردات الأدوية والأغذية. وكان منها اللي بيتعلق بالقلب والمخ والشرايين والأوعية، لدرجة إن حوالي 1400 نوع دواء موجودين في الكتاب. وكل الأدوية دي مستخرجة من بعض المواد الحيوانية والأعشاب. وانتشر الكتاب وتم ترجمته إلى لغات عديدة، منها الفرنسية واللاتينية والألمانية اللي كانت منه أكبر مستفيدة. وده كان موضوعنا النهاردة، حبيت أقدمه لكم بطريقة جديدة. يا رب تكون المعلومة وصلت لكم سهلة وتكون مفيدة. وما تنسوش الاشتراك في القناة والشير. ومع معلومة مفيدة في حكاية جديدة أشوفكم على خير.